مساء الفل. النهارده هنعمل سندوتشات البرجر الرهيب. انا مسمياه كده علشان يوم ما بعمله بيتنسف في الحال وما بيقعدش. البرجر بتاعنا اقتصادي يعني بدون لحمه، لكن عايزه اقول لكم طعمه اجمل من البرجر اللي باللحمه. من نفس العجينه تقدري تشكلي برجر او كفته. كل اللي بيدوقوا فعلا ما بيصدقش ان البرجر ده نباتي وبدون لحمه. قبل ما نبتدي وصفتنا حابه افكركم يا ريت تشجعوني وتدعموني بلايك وشير للفيديو، لانه فعلا بيرفع معنوياتي وبيساعدني جدا جدا علشان نستمر مع بعض في وصفاتنا الجميله. اول حاجه هنحتاجها لوصفتنا النهارده هو البصل. انا قطعت بصله كبيره جوليان يعني شرايح كده. لما بتقطعي البصل على ايدك بالطريقه دي بيبقى طعم البصل مسكر في اي وصفه، افضل من البصل اللي احنا بنعمله في الكبه. هنفضل نقلب في البصل كده في الطاسه لغايه ما يدبل، يعني انا مش هستنى لما لونه يبقى احمر، لا اول ما يدبل كده هنزل عليه بجزره انا بشرتها برضو بمبشره البصل. هقلب في الجزره دي مع البصل لغايه ما الجزره تبتدي تدبل، والجزر ما بياخدش وقت يعني بيدبل بسرعه. تمام كده. بعدين هنضيف فلفل الوان، والفلفل الالوان فعلا بيخلي الاكل بيبقى مسكر كده وطعمه مميز جدا جدا. هنقلبهم لغايه برضو ما احس ان الفلفل بقى دبلان خلاص كده. جبت طماطمتين صغيرين وقطعتهم برضو مكعبات صغيره علشان اقلبهم مع باقي الخضروات. وكل ما هتكتري في الالوان هتزودي في القيمه الغذائيه زي ما احنا عارفين طبعا. دلوقتي هضيف البهارات، والبهارات بتاعتنا النهارده ملعقه كبيره من البابريكا، ونص ملعقه ملح، ونص ملعقه فلفل اسود، نص ملعقه صغيره من الفلفل الاسود، وكمان ملعقه كزبره، وملعقه كبيره من خلطه البهارات السحريه بتاعتي اللي دايما اقول لكم واشجعكم علشان تعملوها، لانها فعلا اختراع يا جماعه. انا ما بستغناش عنها بصراحه، اي وصفه بتضيف لها كده تاتش جميل جدا جدا في الطعم. بعدين انا ضفت كزبره يعني حوالي نص كوبايه كده من الكزبره الخضراء. هقلب المكونات دي كويس كده مع بعض لغايه ما كلهم يندمجوا ويدبلوا. علشان اعزز الطعم بزياده للخضار ده انا ضفت مكعب من مرقه الخضروات. هقلبها كويس، وبعدين هنضيف شوية مية. انا محتاجة الخضار يعني يبقى مستوي جدا، يعني في الوصفة دي انا محتاجة الخضار لازم يكون شبه بيوريه كده، فاهمين انتوا النقطة دي؟ فعندك اختيار من الاتنين، يا اما تفضلي تهرسي بيه كده بالملعقة او بالشوكة لغاية ما يبقى ناعم جدا جدا، يا اما بعد ما يستوي خالص هستنى لما يهدى وهضربه في الكبة زي ما انا هعمل في النهاية. لكن انا بقول لكم كل الاختيارات عشان لو مش عندكم كبة هتعرفوا تسلكوا اموركم يعني وتديروا اموركم ازاي. انا فضلت اضيف الميه شويه شويه صغيرين كده، كل ما تتشرب الميه بضيف لها شويه تانية. في النهايه كده لازم ما يكونش عندي ولا نقطه ميه ولا نقطه زيت، لازم الخلطه كلها تكون ناشفه. بعدين جبت كوبايه مليانه من فول الصويا ونقعته بالميه لغايه ما بقى طري جدا كده. لو انت مستعجله ممكن تنقعيه في ميه سخنه. المقدار اللي انا عملته معاكم دلوقتي ده لكوبايه فول صويا، لكن في الحقيقه انا عملت كوبايتين من فول الصويا لاني كنت محتاجه اعمل كميه من البرجر علشان بالمره اعملها يعني واخليها في الفريزر بدل ما كل شويه اعمل نفس الخلطه دي عشان اوفر وقتي ومجهودي. بعدين حطيت الفول الصويا في المصفى علشان لازم انشفه كويس من الميه، يعني حاولي تعصريه بايدك او تحطيه في المصفى. المهم لازم يكون ما فيهوش ميه كتيره علشان ما اضطرش اضيف له بهارات لا بقسماط يعني ونشا كتير علشان يربط معايا. عندك خيار من الاتنين، يا اما تفضلي تهرسي فيه بايدك كده لغايه ما ينعم خالص خالص علشان يمسك في بعضه، يا اما الخيار التاني انك تختصري كل التعب ده وتجيبي الكبه. انا اختصرت كل ده طبعا وجبت الكبه. اضفت فيها شويه من فول الصويا وشويه من الخلطه اللي احنا عملناها من شويه دي في الطاسه، وعلشان اخلي اللون زي لون البرجر اللي احنا بنشتريه قمت ضفت نقطه واحده بس من الوان الطعام الجل دي لانها مركزه جدا جدا. كمان ضفت ملعقه كبيره مليانه من خلطه البرجر ونص ملعقه صغيره خالص من الملح، وما تكتروش الملح لان المرقه بيكون فيها ملح. هطحن الفول الصويا والمكونات والخضار والحاجات دي كلها كده لغايه ما توصل للقوام اللي انتوا شايفينه ده. لازم تكون ناعمه جدا. انا عملت كل الكميه اللي عندي. كوبايه فول الصويا انا ضفت لها ملعقه كبيره ونص من خلطه البرجر، كل الكميه بتاعه الكوبايه. لكل كوبايه فول صويا هضيف 5 ملاعق كبار من النشا و4 ملاعق كبار من البقسماط. ولو عندك فيجيتار ممكن تضيفي ملعقتين، لو مش عندك فيجيتار ممكن تضيفي ملعقه نشا وملعقه بقسماط بزياده.
انا بقول لكم مقدار كوبايه فول الصويا. لو انتوا حابين تعملوا كوبايتين من فول الصويا هتضاعفوا المقادير دي كلها اللي انا قلت عليها دلوقتي. المهم لازم اخلط الحاجات دي كلها مع بعض كويس جدا جدا لغايه ما احصل على عجينه متماسكه. يعني ممكن تضيفي اكتر من اللي انا قلته ده، خلوا بالكم، لان انت ممكن تكوني ما عصرتيش فول الصويا كويس من الميه. انا عصرته كويس جدا من الميه. احتجت بقسماط واحتجت نشا ممكن اضيف، ما احتجتش خلاص ما نضيفش. المهم لازم يكون قوام العجينه بالشكل ده، تكون متماسكه بحيث انك تقدري تشكليها كويس وما تفكش منك. هجيب طبق وفيه شويه زيت صغننين كده، وانا قطعت اكياس السندوتشات دي مربعات. دلوقتي هشكل بمكبس البرجر، ولو مش عندك المكبس انا هقولك برضو تتصرفي ازاي. احنا لازم يكون عندنا حلول بديلة لكل حاجة، ما تقلقوش. هاخد قطعة من خلطة البرجر وبين ايديا كده هكورها واسويها، وبعدين هحطها على الاكياس المشمع دي. وبعدين انا حطيت فوقها برضو كيس، يعني تحت كيس وفوق كيس علشان ما تمسكش في المكبس بتاع البرجر، كمان علشان تبقى كل قطعة مستقلة بذاتها كده علشان لما احطهم في التلاجة. دلوقتي انا جبت غطا برطمان بقى مربى او برطمان مخلل، اي غطا برطمان عندك. ضفت فيه برضو كيس تحت وكيس فوق زي ما عملت في مكبس البرجر، وهرجع اضغط عليه لغايه ما يوصل للحجم اللي انا عايزاه. بس خلوا بالكم احنا مش محتاجين يكون تخين، يعني ما تخلوش القرص يكون تخين عشان يستوي من جوه كويس. لو عايزه تعملي التضليعه بتاعه مكبس البرجر بظهر السكينه هتعملي بقى الشكل اللي انت حباه. انا خلصت كل كميه البرجر زي ما انتم شايفين كده، عملت لي كميه حلوه فيها بركه، ودول اللي انا عملتهم بالغطا بتاع علبه المربى او علبه المخلل، اي علبه بقى عندكم استخدموها. الفواصل دي بتمنع ان اي قطعه تمسك في التانيه. تمام كده. هاخد الصينيه دي اللي عليها البرجر وهدخلها الفريزر. لازم تتجمد تماما، يعني ما تستخدموش البرجر غير وهو متفرز علشان ما يفكش منكم. انا كنت مستعجله فانا حطيته في الفريزر يا دوب ساعتين بس انتوا ما تعملوش زيي، لان انا متعوده بعمله دايما فانا بعرف اعالج الامور ازاي. لكن انتوا لازم تسيبوه في الفريزر لغايه ما يتفرز جدا. بعدين انا جبت طاسه وحطيت فيها زيت، وما تكتروش الزيت، يعني اول حطه دي الزيت انا حسيته كتر مني فده شيء مش كويس. ما تكتروش الزيت. اول ما يسخن الزيت جدا جدا اوعوا تحطوا البرجر في الزيت وهو بارد او دافي، البرجر ممكن يفك منكم. انا بقول لكم كل الحاجات اللي ممكن تبوظ الدنيا عشان انا مش حابه اي حاجه تبوظ منكم، وعشان برضو تدعوا لي دعوه حلوه في الاخر يعني. بصوا بقى دي تاني حطه، شايفين لما قللت نسبه الزيت دي طلعت معايا احلى. يعني انا كنت مبسوطه للحطه دي التانيه افضل من اول حطه. انا قلبتهم بالسباتيولا كده، لكن عايزه اقول لكم بعد ما فصلت الكاميرا اكتشفت ان عندي مقصوصه عريضه كده فكانت اسهل في القلب علشان ما يتقطعش منك. وعايزه اقول لكم ملاحظه مهمه برضو، كل ما هتقللي من حجم قطعة البرجر هتبقى سهلة معاكي وانت بتقلبي وتعدلي فيها على النار. فما تعملوش قطع البرجر حجمها كبير عشان ما تغلبكوش وانتوا بتقلوها. البرجر مهما وصفت لكم في طعمه وريحته عاملة ازاي بصراحة يعني مش هوفيه حقه. عايزة اقول لكم اخويا واولاد اخويا واختي لما دقوه بجد بجد عجبهم جدا جدا، ويعني عايزة اقول لكم عجبهم اكتر من اللحمة بكتير. انا كمان عملت افتكاسة كده من دماغي، قمت شكلت نفس العجينة صوابع كفته بس ما تعملوهاش تخينه علشان تستوي كويس من جوه معاكم. وبعدين جبت بقى العيش الكايزر بتاع البرجر وحطيت فيه كابوتشي وحطيت برجر وحطيت عليها كاتشب، والدنيا كانت زي الفل. دلعي اسرتك وابهريهم بقى بحاجاتك الجميله اللي بتعمليها. وانا كنت حابه اخزن منه في الفريزر لكن من جماله بصراحه اتنسف في الحال ولا بات ولا قعد اصلا. فانا بنصحكم لازم تجربوا الوصفه الجميله دي، ويا ريت تفرحوني بلايك وشير للفيديو. بحبكم جدا.